بسم الله الرحمن الرحيم. التلاميذ الاعزاء، غادي ديال الجدع المشترك غادي نحاولوا نخدموا هذا التمرين هذا. شنو اللي مطلوب فيه؟ انطلاقا من الشكل حدد طبيعه الحركه كلي ناتور دو موفمون دو كافالي. Deuxième question, déterminer la vitesse A2 entre A0, A2 et la vitesse moyenne, donc c'est instantané, et la vitesse moyenne entre A0 et A6. Conclure. On donne l'intervalle de temps séparant deux enregistrements successifs ou à t égale à 60 millisecondes. On choisit un A1, l'origine de repère espace à l'instant d'enregistrement de point A3, origine des dates. Écrire l'équation horaire de mouvement. هنا ما عطاوكم لا ليشيل لا كذا، دونك غتخدموا بهاد ليشيل نيت. اون بلوس ملي تنعطيكم بابي مليمتري تما نيت، راه بالمسطور الكبار والستيل الكبار راه 1 سنتيمتر. شي مرات تنلصقوا لكم المسطره حداه كل تمرين وديالو. La solution, puisque la distance parcourue pendant des mêmes intervalles de temps et la trajectoire. Donc انت باش عرفتي هادشي هذا تتشوف ان التسجيل ها هو حتى لهنا انترفال دو طون اللي هو داك 60 ملي سكوند اللي عطاو في التمرين، ها ان اوتر تتشوف المسافه المقطوعه في نفس المدة الزمنيه متساويه. دونك غادي تقول puisque la distance parcourue pendant des mêmes intervalles de temps et la trajectoire rectiligne بمعنى الا درتي المسطره فوق هاد النقط كاملين تتلقاها مستقيمه. دونك rectiligne، دونك لو موفمون اي rectiligne uniforme. نمشيو لا دوزيام كيسيون ان شاء الله. قال لك حسب لا فيتاس انستونطاني في لا بوزيسيون V2. Par définition لا فيتاس انستونطاني اش غادي ديروا ان شاء الله؟ وقت الا بغيتوها في لانستون اي تتمشيو للنقطه اللي قبل منها واللي بعد منها عبروا لا ديستونس، قسموا على جوج طو. مثلا بغيناها نمشيو لادو نيت، نمشيو لادو، بغيناها في ادو غنمشيو للنقطه اللي قبل منها اللي هي A1 والنقطه اللي بعد منها غنسميوها A3 ونعبروا هاد لا ديستونس تتبان لنا هي 2 سنتيمتر. هنايا ها هي كتبتها هنا 2 أس ناقص 2 متر. دابا لان خصني نرد المتر. دوز انترفال دو طون، ها واحد الانترفال دو طون، ها دوز انترفال دو طون. اذا 2 ملتيبلي بار 60 10 moins 3. منين جات لكم 6 moins 3؟ ها هي باسكو قالوا لكم طو ايتيغال 60 ملي سكوند. ونجيب الماكينه ديال الحساب ديالي، حيدوا ملي سكوند رجعوها 10 أس ناقص 3 وغتحسبوا وغتلقاو. نمشيو لا فيتاس موين اونتر 0 و 6. ديريكت تمشي من الصفر حتى ل 6، دونك 3 4 5 6. شحال من سنتيمتر من هنا حتى لزيرو؟ 1 2 3 4 5 ها 6. اذا تنكتبوا هنايا 6 10 أس ناقص 2 على 6 في 10 أس 6 في 60 10 أس ناقص 3 غادي تعطينا حتى هي نفس القيمه ديال الاخرى 0.17. غتحسبوها بماكينه الحساب. غادي تلاحظوا دونك غادي تجيو لهنا غتقولوا ليه بويسك في انستونطاني ايتيغال في ام، دونك لو موفمون اي يونيفورم. هذا هو كونكلور اللي قالوا لكم هنا. كونكلور، اذا شنو هي كونكلور؟ غادي تقولوا غتمشيو تكتبوا V2 ايتيغال V3 ايتيغال V4 ايتيغال في موين، دونك لو موفمون اي يونيفورم. نمشيو لا كيسيون 3 ان شاء الله. On choisit A1 origine de repère d'espace هي OX. فين الاصل ديالو؟ تما قال لي A1. اي لانستون دونجسترمون دو بوين A3. ملي وصل ل A3 عاد بدينا الكرونو ديال الزمن هو تي ايتيغال 0. تنمشي نكتب داكشي كله هنا في المعلم ديالي باش ما ننسى حتى حاجه. قال لي اصل معلم الفضاء ديال OX هو هاد النقطه هادي A1. يعني هنا فين كان اصل المعلم، يعني من هنا اللي اعداد موجبه، من هنا اليسار اعداد سالبه. هاد النقطه فاش حطيت لا سوري هي اكس ايتيغال 0. مزيان. نمشيو لاد A3 اللي هي مهمه ديال لو طون اللي مهمه هي هاد A3 هادي. شوفوا هنا هي الخطر. فين A3 ها هي دي؟ اذا ها A1 A2 A3. تما فاش تدير تي ايتيغال 0 حسب هاد التمرين، راه التمرين اللي قال لك فين حطها، ايوا راه هذيك هي اكس 0. إذا x0 est égal à 3 10 moins 3 متر.
صافي. نمشيو هادي خصك تحفظها، هادي خصك تحفظ ان ليكواسيون دو موفمون سيكري سو فورم اكس دو تي ايت ايكال ا في فوا تي زائد اكس زيرو. شنو تعني اكس؟ بدل هذا اكس بدلاله تي، اكس يتغير بدلاله الزمن. شنو هادي؟ في فوا تي زائد اكس زيرو. هاد جوج خصك تقلب عليهم، هاد في وهاد اكس زيرو. هاني درتهم، راه هادو جاوبنا عليهم. وحده لقيناها في في الفوقانيه هي 0.17 لانها يونيفورم. صافي. في واحد في اي تيكالا في ام تيكالا 0.17، دونك هي اللي غنحطو ديريكت هنا. المشكل في اكس زيرو هي اللي صعيبه. اكس زيرو هي هادي دابا فين تينعدل، تتشوف انت ها اصل المعلم، راه ماشي ازيرو هو اصل المعلم. شحال من هنا حتى لهنا؟ واحد جوج، اذا جوج 10 أس ناقص جوج 10 أس ناقص جوج، ونجي نكتبها هنا مزيان. لاش صالحه لكم هذه واخا ما مطلوباش في هذا ليكزيرسيس. اذا ليكواسيون دو موفمون المعادله الزمنيه هي هذه، نديرها بواحد اللون خضر باش تشوفوها. غادي يبقى لكم لي زونيتي ديال هذا العجب كامل. لي زونيتي راه كلشي رديناه المتر سكوند موان 1. اكس غادي يكون اون متر، اكس مع اكس زيرو غيكونوا بالمتر، بينما في غتكون اون متر سكوند موان 1. لاش صالحه لكم هذه؟ صالحه لكم هذه غادي واحد شويه يقول لك اين وصل المتحرك في اللحظه 10 مينوت. غادي تمشي تبدل هاد تي هادي ب 10 في 60، لان كلشي بالسكوند. غترجعها 10 فوا 60 وتحسب ها فين وصل في تي قال 10 مينوت. قال لك في 2 سكوند وتبدل. صافي. اذا طري بيان، ميرسي بيان، الله يعاونكم، نتمنى انكم استفدتوا.